ودوت اسطوره من اساطير الشغلانه وعالم من اعلام الجماليه. مين فينا بقى ما يعرفش زيزو اللي اكل من عنده اكتر من نص نجوم مصر، واللي ذكره الفنان عادل امام في التجربه الدنماركيه. مطعم زيزو من اشهر واقدم واحسن المطاعم اللي ممكن تقدم لك كبده، والفرع دوت الوحيد ليهم وملهمش فروع تانية. وتعالوا بقى نبتدي جولتنا بالصلاه على سيدنا النبي. اول حاجه هبدا بيها الكبده، لان وانا بصورها بصراحه كنت جعان قوي. حابب اقول لكم فعلا ان الكبده عنده مميزه وجميله، واللي يميزها ان التوابل خفيفه وبتحسي بطعم الكبده جدا. ونخش بعد كده على الموحوح منه، الاسكندراني او المدخن زي ما تحبوا قولوا. حابب اقول لكم دوت لعشاق الشطه بس، لانه متروش شطه. واحسن حاجه السلطات القديمه اللي متعودين عليها مع سندوتشات الكبده، والسجق البطاطس والطماطم المتبله هتلاقيهم دايما معاه. وما تفوتش سندوتش الكفته الداوود دوت عشان عاملين جامد جدا، وخلطه البصل عالميه. زيزو كمان بيعمل شاورما مصر اللي احنا بنحبها ومتعودين عليها. وبالنسبه لي السندوتش دوت كان محتاج سقسقه طحينه كده عشان تطر السندوتش شويه. واللي عجبني في الشاورما اللحمه ان طعم اللي هي باين فيها، بس انا بالنسبه لي من عشاق الفراخ في اي حته، فبالنسبه لي الفراخ يكسب قوي. وديت بقى كانت مفاجأة بالنسبة لي ان وجبة الشاورما العربي دي تعجبني جدا جدا اكتر من اماكن متخصصة فيها. وديت كانت ميكس ما بين اللحمة والفراخ، وكانت مظبوطة جدا وجميلة. واخر حاجة دقتها قبل محل فتة الشاورما الميكس ديت، وحابب اقول لكم ان هي كانت لذيذة جدا للي بيحبوا الرز بدل العيش. كل الناس اللي ما جربتش كبدة زيزو انت فعلا فايتك كتير جدا، ولازم تروحوا تجربوا المكان ده لانه متميز جدا. واوعى تنسى سندوتش السكالانس ده لانه عالمي قوي.